السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رضوى الشربيني. رضوى الشربيني، يعني انت ما بتفهميش؟ يعني هل انت ما بتفهميش؟ وبعدين معاكي. طيب قبل ما نبدأ الحوار ونشوف ايه المشكلة بتاعت رضوى النهاردة، بستأذنكم بس نحط لايك للفيديو عشان ده بيفيد الفيديو يعني. يلا نبدأ بقى ونتكلم عن الموضوع. رضوى الشربيني، انت يا ماما مرة واثنين وثلاثة ومليون وكل حاجة. خلاص هم فهمونا اني اطلعي عكي في الكلام عن الدين، مفيش اي مشكله. اطلعي عكي في الكلام عن ثوابت، مفيش مشكله. لكن هتطلعي دافعي هتاخدي فوق دماغك. فيعني هم في الحقيقه الناس ما يعني ما اثروش في الحقيقه، هم فهمونا. وهوريكي دلوقتي نماذج طلعت قالت كلام في منتهى البجاحه والجراءه على ربنا سبحانه وتعالى، والدنيا عدت وكانت بيس ولطيفه. فانت انا مش عارفه انت ايه مشكلتك بالظبط يعني. بصراحه تستاهلي اللي هيجرالك، تستاهلي ان هم يطالبوا المجلس الاعلى للاعلام بان يكون في تحقيق معاكي. هم خلاص وضحوا، مش هيقدروا يعملوا لك اكتر من كده. طيب نشوف بقى يا رضوى مين الناس اللي عكوا في الكلام وسابوهم. خلي بالك يعني، عشان بس ايه تحذي حذوهم بعد كده علشان محدش يجي جنبك. الناس اللي عكوا في الكلام زي مثلا نوال السعداوي، اللي ليها فيديو على اليوتيوب واي حد يقدر يخش يشوفه. هي بالظبط بتقول فيه ان الملابس دي، قطع الملابس دي كل قطعه هي ليها وظيفتها. فهي مثلا لما بتروح بلاد ساقعه قوي وتلج وبتاع، تلبس وتتدفى كويس قوي وتلبس طاقيه ومش عارفه وتلبس جلافز وي وي وي. لكن علشان الدنيا ساقعه، فمفهوم هي ليه بتلبس كده. لكن في البلاد الافريقيه مثلا عشان حر قوي، فبنلاقي مثلا الرجاله والستات قالعين وماشيين عريانين ومفيش مشكله. وفعلا في البلاد الافريقيه الحر قوي في فعلا رجاله وستات بيبقوا عريانين تماما من فوق. فهي شايفه وقالت ده بالنص، وارجعوا شوفوا الفيديو على اليوتيوب. هي قالت ان احنا لما نمشي كلنا عريانين بالظبط كده، الكلام كان كده بالظبط. لما نمشي كلنا عريانين ساعتها مش هيبقى فيه عيب، ما احنا كلنا عريانين. فمحدش هيقول ان العري عيب. انتوا فاهمين قد ايه هي ما شاء الله يعني تفكيرها متنور يعني. وقالت كملت بقى واسترسلت في كلامها. لكن ان واحده بقى يعني تدعي العفه والشرف بان هي تروح تجيب قماشه ب50 قرش تحطها فوق راسها وتخش بيها الجنه. يعني احنا هنخش الجنه ب50 قرش بقماشه احطها على دماغي؟ لا. ما نقدرش بقى ان احنا نختزل ان احنا نروح الجنه بحته الحجاب اللي احنا هنحطها دي. انتوا مستوعبين مدى الجراءه؟ مستوعبه يا رضوى مدى الجراءه اللي اتكلمت بيها نوال السعداوي في الفيديو ده وفي فيديوهات تانية وفي برامج تانية وفي لقاءات تانية وكل حاجه؟ طيب فين يا جماعه الناس اللي احنا يعني انا مش بتكلم بقى علينا احنا، لان احنا كلنا طبعا بنغضب وكنا بننتقد الكلام ده. لكن انا بتكلم بقى فين الناس المسؤولين اللي طالبوا بقى بمحاكمتها وطالبوا بان ان هي تقف عند حدها وان الموضوع كبر. لا لا لا، ما حصلش الكلام ده. طيب نخش تاني على فريدة الشباشي وشريف الشباشي، واللي في كل مكان هم بيتسألوا فيه كلامهم وطريقتهم واضحة وصريحة جدا ان هم ضد الحجاب، وكان عامل حملة ضد النقاب. وكان كلامهم مؤذي جدا للمحجبات وللمنقبات. معلش، اللي معاهم سواء بقى انت معاهم ولا مش معاهم، انت رضوى الشربيني انتوا ما بتقولوش ان احنا ضد كلامها علشان هي يعني اتكلمت في الموضوع ده، أيدت الحجاب. لا، احنا ضد ان هي سواء كلامها صح او غلط، لكن هي اساءت لشريحه كبيره من المجتمع او شريحه موجوده من البنات الغير محجبات. نفس الحكايه انت بقى فريده الشباشي وشريف الشباشي ودينا انور واقبل بركه ونور السعداوي وغيرهم وغيرهم وغيرهم. ده انا ممكن يعني ايه نفضل نص ساعه كده نرص في اسماء. كل دول نفس الحكايه، هم ازدروا الحجاب، هم اذوا نفسيا شريحه كبيره جدا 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 من المحجبات. هم اتكلموا في ثوابت دينيه ومحدش حاكمهم ومحدش قدم بلاغات ضدهم وسمعت ولقينا ان في موقف اتاخد منهم وتحقيقات اتاخدت ضدهم. انا مش عارفه يعني الازدواجيه اللي احنا دايما طول عمرنا بنتعامل بيها.
في ناس بيقولوا بس لا هي رضوى غلطت في نقطه، وفي ناس بتقول لا بس رضوى بتركب ترند علشان يعني اسمها يسمع ويبقى الحوار عليها، وفي نفس الوقت ايه تكسب تعاطف او تأييد وقبول شريحه كبيره من المجتمع. طيب انا هنتكلم على الناحيتين. حته ان هي بتركب الترند دي اوكي، حتى لو هي بتركب الترند انا معرفش، مش هخش في نيتها، لكن ارجع واقول انا ليا بالكلام اللي هو طلع من بقها، انا مش هفترض حاجه معرفهاش، وهم كمان ما بيحاكموهاش عشان هي او مش عايزين سوري يحاسبوها ويعملوا لها يعني تحقيق في شؤون قانونيه او وات ايفر هم هيعملوا ايه يعني. مش عايزين يعملوا ده علشان هي قالوا لها انت بتحاولي تركبي الترند، هم بيتكلموا على كلامها او هيحاسبوها على كلامها. فاحنا كمان دلوقتي احنا مش بنتكلم بقى تركب ترند ما تركبش ترند، مش هي دي قصتنا. طيب بنقول اني رضوى غلطت برضو في جزء من كلامها. ايوه انا معاكم، رضوى غلطت في جزء من كلامها، بس هي غلطت ان هي ما عملتش ستريس. يعني هي تخيلت ان الكلام واضح مفسر نفسه، لكن هي كان لازم تعمل ستريس يا جماعه اني انا لا انا بتكلم على الجزئيه دي بس. يعني ما تعمميش اني اي واحده محجبه افضل من اي واحده مش محجبه، مع اني كلامها كان مفهوم وكلامها واضح جدا، وبالعقل كده مش معقول هي مش محجبه وهتقول ان اي واحده مش محجبه احسن منها في اي حاجه. فهي واضح جدا ان كلامها كان على جزئيه الحجاب. واي حد يقول ان جزئيه ان هي المحجبه افضل عند ربنا في الجزئيه دي مش من المحجبه، اي حد يعترض على الكلام ده كلام فاضي. لا ايوه ايوه ايوه، انا عندي بنت محجبه بنت مش محجبه، اللي محجبه في الجزئيه دي هي افضل عند ربنا ان هي مقضيه الجزئيه دي وعاملاها. اللي مش محجبه هي لسه مقصره فيها، بصرف النظر بقى عنهم كشخصيتين في التوتال. انا يعني ايه، مش هو ده اللي بتكلم فيه. هم التوتال في الاخر عند ربنا مين افضل الله اعلم، انا مش هخش في علم ربنا. لكن ايوه كلامها صح اني الجزئيه دي طول ما انت عاملاها انت افضل من حد مش عاملها في الجزئيه دي. فهي صح، هي بس رضوى كانت مفروض يعني ايه تعمل ستريس ان في جزئيه الحجاب انت افضل، وانت عامله حاجه غيرك لسه ما قدرش يعملها. انت عامله حاجه قدرتي تتغلبي على شيطانك فيها، غيرك لسه شيطانه مسيطر عليه ومش قادر يتخطاها، بالرغم من ان هو ممكن يكون المجمل ده عند ربنا افضل من ده، الله اعلم. احنا مش بنخش في تقييم ربنا سبحانه وتعالى او في حكم ربنا سبحانه وتعالى، احنا مش بنتأله مع الله واحنا مش عارفين مين افضل عند ربنا. ماشي اقول لكم ان هي بس كانت مفروض تعمل يعني ستريس شويه عشان ايه تكون نبيهه وذكيه شويه وتعرف ان في ناس هيتلككوا باللي هي بتقوله. لكن كلام رضوى الشربيني كان واضح جدا، وكان واضح ان هي بتتكلم حتى على نفسها، مش معقول هي بتسيء لنفسها. وواضح قوي ان هي بتقول ان هي اجمدي ما تقلعيش الحجاب، حتى لو صحابك كلهم مش محجبات، حتى لو المجتمع اللي انت فيه كله مش محجب، انت ستيل افضل في النقطه دي من غيرك. مش عارفه اقول ايه. يعني رضوى ربنا معاكي، بس خلاص احنا فهمناها. اي حد يعني هيتكلم عن حاجه بترضي ربنا وحدود ربنا هيلاقي هجوم شرس، ومش عارفه ليه. نفس السيناريو اللي تقريبا حصل مع ناس كتير، من ضمنهم يوسف الشريف، اللي قامت الدنيا وما عادتش عشان هو بيتكلم عن حريته الشخصيه في انه ما يعملش مشاهد ساخنه. حريته الشخصيه يعني لا قال هنعمم ولا قال هنمنع ولا اي حاجه، ومع ذلك هوجة قامت عليه. ويعني ازاي يقول كده، مع اني عادي جدا ممثله تطلع مثلا تقول لما تتسال ويقولوا لها في برنامج انت ممكن تسمحي تعملي ممكن سوري بنتك تسمحي لها انها تعمل مشاهد ساخنه او ان هي تتباس يعني في الافلام، قالت عادي، ده فن، وانتم مش شايفين الافلام العالميه لا حول ولا قوه الا بالله، ده عادي جدا مفيش اي مشكله. والهجوم عليها كان من ناس عاديه، لكن ما كانش بقى من اعلام، وما كانش من برامج، وما فيش فنانين طلعوا يعني استاءوا من اللي هي بتقوله. لكن يوسف الشريف لا، تتكلم عن حريتك الشخصيه في انك ما تعملش حاجه تغضب ربنا، لا فوق يعني فوق بقى وصحصح لنا كده. ربنا يعافينا ويعفو عنا
يعني ويقدم لنا كل الخير. استودعكم الله، ويا رب دايما طيبين، ويا رب دايما بخير.